هاد الكلب راه تعدى عليه واحد الراجل وضربوه بواحد الزرواطه للراس. هانتوما تشوفوا الحالة ديالو كدايره. اللي كنطلب منكم هو ال partage، ال partage، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، قلوب الرحيمه. المهم هاد السيد راه خصو يتعاقب، لاني ضرب هاد الكلب بدون شفقه، بدون رحمه، ما دار ليه حتى شي حاجه. انا كنوكلهم في هاد البلاصة والسيد جا وتعدى عليه وضربوه. انتما كتشوفوا كيفاش كيعاني الكلب مسكين، ما بقى كينوض من شي حاجه، ضربوا المخ، انتما كتشوفوا. المهم انا كنطلب منكم ال partage، الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. يعني راه هادشي ماشي ساهل وما خصناش يتسكت عليه. الجهات المعنية اللي كيحنوا على هاد البكمات والجمعيات واي واحد، المهم انا بغيتكم تتحركوا. راه والله العظيم اهل الدموع غلبوا عليا، ما بقيتش قادرة عارفه شنو كنقول. الله يرحم لكم الوالدين الا ما بارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجوه بزاف، الله يعطيكم الخير. ما نسمحش لشي واحد يوقف عنده هذا الفيديو. انا كنطلب منكم ال partage، ال partage، الله يجازيكم بخير، يوصل القلوب الرحيمه، يوصل الجهات المعنية اللي كي يعتنيوا بهاد البكمات. هاد السيد تعدى على هاد الكلب وهاد الكلب راه ما دار ليه والو. الله يرحم لكم الوالدين. هانتوما انا صورت لكم وانا غنهزو غنديه عندي للدار، لاني ما ساهلش باش نخليه مسكين في هاد البلاصة باش كيترعد وصبت عليه الشتا وضربو بالليل. انا راه عيطوا ليا وجيت. المهم انا بغيت شي واحد اللي يتواصل معايا، راه التليفون ديالي هو 06 36 68 14 28.